واحد السيد كان خدام في واحد الادارة هنا في المغرب، مغربي، هو كان في فاس وخدام في فاس، ودار la retraite spéciale، خرج مغادرة طوعيه على 21 عام، خرج مغادرة طوعيه، عطاوه شي فليسات، شدوك الفليسات هو يطبهم، لان ديك المغادرة الطوعيه كانت مزيانه ولكن دارت مشاكل. كانت مزيانه لبعض الناس يخرجوا شدوا فلوس، داروا بهم بيع وشريه، وداروا بهم تجارة وكذا وكذا وكذا، وخرجت على شي وحدين غشدوهم، مشاو طبوهم، شدوهم. قالت لي المراة نبدلوا الطلامط، نبدلوا ديك الثلاجه، نبدلوا داك التلفزيون، نبدلوا هادي، شري بعدا الدري غا موطور يمشي، خذ شي طويني بلا نضربوا عليها دوره تا طبوا الفلوس. وكاين اللي مشاو داروا بهم مشاريع. هذا مشاش الفلوس طبها وبدا تيتلوى، ال mandat عنده ولات ماشي هي هذيك البليه. حنا ديما تهضر على البليه، شوف سبحان الله العظيم، المجرمين ديما البليه، الاجرام ديما البليه، ديما مسكيري ما فاسق اما كذا شي بليه خايبه. ودوك البليات تيدفعوا الانسان باش يرتكب الجريمه، ان البلية تطلب فلوس، فلوس، تطلب فلوس زيادة على المعيشة ولا هذا يخسر على ولادو وكذا وكذا، تطلب فلوس هذيك البلية. والفلوس ديالها، فلوس ديال البليات اكثر من المعيشه. الفلوس ديال الشراب راه تيدوبلوا فلوس المعيشه. الا غيخلي لمرتو في النهار 50 درهم ولا 100 درهم، ولا يخرج يطحن 200 درهم في الزنقة هو وكارو، كارو 600 ريال ولا 620، داك كارو ديال ميريكانو، شرابات وهذا. في الليلة تيخرج 30 فرانك، 40 فرانك، تعطيها المراة في 4 ايام ديال المصروف. وبدا تيخمم وبدا تيبلاني، وعنده واحد صاحبه، جلسوا داك صاحبه، واحد النهار طاحت في يدو واحد 200 درهم مزوره، طاحت في يدو 200 درهم مزوره، ويطيح ليه واحد الفكره. قال لصاحبه هذه كاع ما باينه، دابا هذه 200 درهم كاع ما باينه، لاحظتيها، ما يعقش بها الواحد، هذه ندوزوها بحال السلام عليكم. هذا قال لي اجي ما نشوفوا شي فوتوكوبي، واحد logiciel. هو كان ديك الخدمة اللي كان فيها، ديك الاداره، كان informaticien، تفهم داكشي l'informatique وداك التخربيق ديالو. قال لي انا نقد نخرج لك بحال هادي. قال لي وايلي، قال لي والله تنخرج لك بالله، نصاوبها لك، نصدوا 200 درهم، نصوروها، نديروا لها اللعيبه، نديروا هذه ونخرجوها. قال لي خدم هو مالك. مشى على سعدو وعدو عنده شي فلوس، شريتي واحد فوتوكوبي، زاد على واحد PC عنده في الدار، زاد على شي خميره، وبداو تيخرقوا هو وياه وما يخرجوا واحد المجموعة فلوس ديال 200 درهم. خرجوها وبداو تيلعبوا بها، يدوزوا لهذا 200 درهم مع الفلوس، يدوزوا هذه الجزار، يدوزوا لهذه لهذه، يدوزوا لهذه لهذه. تا واحد النهار طاحت عليه واحد الفكره، قال لي اش غنديروا دابا؟ شكون طلع عليه الفكره؟ الاخر، هذاك الاخر مجرم وكان فايت على الحشيش، وقال الاخر طلع عليه فكره، قال لي شتي هاد الفلوس مزوره، نقدروا نمشيو بلاصة الحشيش والكيف، بلا ما نذكروا السمية ديال ديك المنطقه. قال لي نجيبوا الحشيش ونسربيو هنايا، نجيبوا شي كوالا مزيان، ندوزهم شي وحدين هنايا. كاين لما ندوزهم، عندي اصحابي انا بزناس، والله تاخذهم من عندك بالله. قال الاخر علاش لا؟ صابوا 1.5 مليون ديال ديك الفلوس مزوره، مشاو لك لبلاصه الحشيش، تلاقوا مع شي واحد تما، خداو من عنده شي كيلوات ديال الحشيش، عطاو داك مليون ونص، قال الله يعاون العاونات. السيد احتاجه هو يعيق بان فلوس مزوره، ولكن الناس هزوا الحشيش داوه. تلاقوا بشي بزناس، تلاقوا معاه، دوزوا لك الحشيش ولا الضالين امين، هادشي فيه ربح. قال ليه خصنا نجيبوا شي كمية كبيره، نجيبوا شي كمية كبيرة ديال الحشيش. واش قلتي تخرج لي فلوس مازال؟ قال لي ايه، غادي نجيبوا شي 200 و 300 كيلو، ومع داك البزنس صاحبنا ومع داك الشيء نطلقوها من تحتها طف. حنا تنبيعوا الكيلو، حنا ماشي غنمشيو لشي قنت نبقاو نبيعوا الطريفات، نبيعوا الكوالا حنايا كاين. قال لي الاخر دبر دبر بعدا شكون غيشري من عندنا. الاخر ضرب واحد الدوره، شرب شي بيره هنا وشي طرو مع شي واحد هنا، ما عرفت فين دار، جا عنده قال لي اسمع، كاينين الناس اللي غيديو السلعه، قال غير يجيبوها، خصهم غير يجيبوها لهم من تما، ها بشحال الكيلو، ها بشحال الغرام، ها بشحال الطاطا، بشحال الطاطا. قال لي الاخر واخا. هما بداو خدامين، بدا الاخر تيخرج في الفلوس، ذاك المعمل ديالو، ديال هادي ديال فوتوكوبي، ديال هادي ديال فوتوكوبي، خرجت، صابوا بزاف ديال الفلوس، هزوها داوها، كان واحد الطوموبيل داسيا، مشاو بعدا قدوا مع واحد خينا. مشى عند خينا قادو معاه تما، قال لي بغينا حشيش زايد. شحال بغيتو؟ ما بغينا شي 50 ولا 60 كيلو، قلت حتى 100 كيلو كانت موجوده، حاجة مزيانه، حنا معاك. قال وجدها لكم. فوقاش غتجيو؟ غنجيو فلان فلاني، نهار فلان فلاني غتجيو. مرحبا مرحبا. قصروا كلاو معاه شربوه. قال لي صافي، الله يعاون الله يعاون. عطاو شي عربون فلوس صحيحه، عطاو عربون فلوس صحيحه كاينه، عطاو شي 5000 درهم. قال لي عربون بما وجدتي فلوس صحيحه. نهار جاو يكريو السلعه، هزو ديك الداسيه اللي كراو، شدوا بها الطريق ومشاو عنده. السلام عليكم. السلام، بخير. جبتوا فلوس؟ جبنا فلوس. شحال عندكم؟ حنا بغينا 18 مليون ديال السلعه، هنا غنعمروها في الداسيه، ماشي شغلك فينا. او الداسيه غادي فيها 18 مليون ديال السلعه. ايوا شحال فيها كاع؟ شحال فيها من كيلو؟ 5000 درهم الكيلو. وقال نمشي لكم هذاك، فين المسائل؟ قال لي المسائل كاينه، ورام فلوس. السيد شاف الفلوس دا وجاب، باينة فلوس مع مزوره. هو شو واحد ولد عمو، قال ولد عمو سير للجدرميه، سير قولها للجدرميه انا غنثبتهم. دخل عندهم قال مسافر نمشيو نوجد لكم السلعة وقادوا على حسب الطوموبيل وكذا وطاطا، ولكن ردوا بالكم في الطريق. قال ماشي شغلك، حنا عارفين منين غندوزو. صابوا لهم واحد الطريق، بصح ذاك البزناس فين كان تيمشي تما صابوا واحد الطريق منين غيدوزو، ندوزو من هنا ونهبطوا من هنا وندوروا من هنا وندوزو من هنا، كلشي تيبان ساهل. الضربة الاولى كلشي تيبان ساهل، كاع المجرمين تيبان ساهل، ندوزو من هنا وندوروا من هنا. وهذا اخرين جالسين ويدخلوا لهم الجدرميه. السلام عليكم. السلام، بخير، لاباس. نوض انت دير الدكوراك طرف، دير انت الدكوراك طرف. فين هما الفلوس؟ هذه كلها مزوره. ايه مزوره. داهم la brigade، قالوا لذاك البزناس وذاك اللي معاه يلا معانا. قال لهم احنا اللي علمناكم. الله معانا، انتم غير الله معانا. احنا خليو هادو مشدودين في الحبس، في الحبس، في الحبس، رجعوا للحبس. نهار وليت نخرج شي حويجات من الحبس، هذاك داك اللي علم الاخر قال لي سير عند الجدرميه، علمهم. تيقول الاخر اسيدي اش بغينا شي جدرميه يمشيو بعدوا منا. تيقول الاخر سكوت، جيبوا لي فلوس مزوره، راه هما اللي دفعوا مليون ونص فلان. شي واحد من ديك القبيلة قال هادو هما اللي عطاو الاخر مليون ونص ديال الفلوس مزوره، ها هما جاو عندنا هنايا تيصحابونا ما سيقاش الاخبار، بغيت ننتقموا منهم. شدوهم الجدرميه، داوهم دخلوهم، قالوا لهم قول اسيدي منين جبتوا هاد الفلوس؟ اجيتو ديروا عند هذا السيد. ناض هذاك خينا ذاك الخرباق اللي كان خدام في ذيك الاداره، قال لهم سيدي جينا نشريو من عندهم الزيت، جينا عندهم بغينا الزيت. قال شنو الزيت؟ قال لي زيت البلديه. كيف زيت بلديه؟ قال لي سيدي جينا عندهم هاد الايام، هاد السيمانة جينا انا والسيد وقلنا لهم بغينا شي زيت بلديه وبغينا نديو هذه ديال البلاد. بديت نفهم شوية ديال اللعبة ديال الصحراوه. داك شدينا هذا الميكرو، ها تنترين عليها، نولي نديرها ديما الكسوة غادي نخرج بها. ايوا قال لي وتديروا الزيت فاش؟ وهاد الزيت فاش غديوها؟ 18 مليون جايبين فلوس وغديروا فيها الزيت، فاش غتهزوها؟ وهاد الناس عندهم شي زيت؟ عندكم نتوما الزيت؟ قال لي لا. عيطوا النيابة العامه، عيطوا الوكيل الملك، وكيل الملك، عيطوا الوكيل، نائب وكيل العام، اتصلوا بالدرك الملكي، كان هو permanence ذاك النهار. هاد الاستاذ نعرفه، صاحبي صديقي، اكد لي هاد الهضرة هادي، اكدها لي. سميتو الاستاذ بن حدج بن حداش، كان في قنيطره من دوك ال top ديال وكلاء الملك، نواب وكيل الملك العام، كان هو النائب الاول لوكيل العام. علاش تنقول هاد الاسماء هادو؟ سولوا على هاد القضايا هادو، سولوا هاد الناس واش كاينوا او تنختار. عيطوا لهاد السيد، هاد السيد بن حداش كان واحد داهيه، وراه تنعرفوا، صديقي، داهية داهية داهيه. عيط عليهم، اش قال الجندرميه؟ قال لهم غترجعوا بعدا عند الدار دخلنا واش كاين عنده شي زيت. premièrement رجعوا معاه الدار، ذاك اللي تيقول هما اش تيقولوا جاو ياخذوا الزيت، رجعوا ديك الدار، ديو معاك واحد منهم وديهم للدار وخليو جوج اخرين يبقاو تما، واش كاين زيت. مشاو للجندرميه، مشاو عندك هنا، لقاو عنده 5 لتر الزيت ديالو بوديزه، ولقاو عنده 2 لتر الزيت هذيك محلوله. وفين الزيت اللي غيبيع لكم؟ واش عنده شي زيتون هذا السيد؟ فين عنده شي زيتون؟ ها احنا غندير لكم الزيت، والزيت فاش كنتو تهزوها؟ 18 مليون ديال الزيت فاش غتهدوها؟ في داسيا؟ اش تخرقوا؟ جلسوا لهاد الجهه، ابدا البحث. التعليمات ديال اللي خدم عند السيد النائب الاول ديال السيد الوكيل العام، التعليمات ديال انتقال الى مع هاد المعنيين، حيث كاين المسكن ديالهم وكذا وكذا، والبحث وجمعوا لك، كان تيجمعوا شي حاجة من المحجوزات وكذا وكذا وكذا. الجدرميه بداو بهذوك بعدا، هذوك اللي خبروهم مشاو قلبوا عندهم، قعدوا شي شوية الحشيش، واحد الصنيديق عامر بالحشيش محطوط تما. جاو في واحد الوقت يمكن الحشيش ما كانش موجود، هزوا واحد الصنيديق بعدا كان محجوز، داوه ودخلوهم به. مشاو مع دوك خياتنا، مشاو واحد واحد في دوك خياتنا، دوك الجوج اللي جابوا الفلوس. هذاك الصاحب تيقول، قال الجدرميه انا شتي هاد الفلوس ما عندي حتى شي علاقه، هاد الفلوس اللي جاب هذا هو اللي جاب هاد الفلوس، هو اللي قال لي الله معايا، هو اللي قال لي نقلبوا على الحشيش عند هادو، وحنا بغينا الحشيش ما بغيناش الزيت، وهادو تيقولوا كذا كذا. انا قال لي ملي ليها حنا ما بغينا لا زيت لا والو، حنا جينا على الحشيش، جينا عند خياتنا على الحشيش، والفلوس صوبهم هذا هو اللي مصوبهم، هو اللي جابني صيدني في هذا ال motif، وهاد الطوموبيل كارينها هاد كذا هذا، وحنا ما بغينا لا زيت لا والو، كاع ما يكذب عليك. وهادو تيبيعوا الحشيش، راك لقيتو عندهم الحشيش، صافي نخرجوا العقود. مشاو الجدري مع ديك خينا، فين ساكن؟ ساكن في فاس. يلا نمشيو معاك. هذاك خينا مجوج جوج عيالات، وحده في واحد الدار مخليها بولادها وميك عليها، تيجي عندها مرة مرة، وحده تزوجها عطاتو مسكينه هي بالزمن، عطاتو التعدد، مزوجها وحاطها في واحد الدار اخرى مسكنها فيها. هو فين داهم؟ داهم عند المراة القديمة. دخلوا عند المراة القديمه، السلام عليكم، السلام، كذا كذا كذا، قلبوا اش كاين من هنا كذا، فين غيلقاو شي ماكينة فلوس، شي فلوس محطوطة، ما لقاوش. قالت لهم ديك المراة، قالت لهم اش بغيتوني؟ قالت لهم سيروا عند نسابو، قلبوا عند نسابو، راه مرتو عايشه مع نسابو. هو تيقول لمرتو انا المراة الجديدة عايز غير في دارهم، غير عند نسابهم. قالت لهم سيروا عند نسابو، راه ساكن مع المراة الجديدة الاخرى. مشاو عند نسابو، قلبوا نسابو، ديك الدار ديال نسابو ديال من؟ ديال واحد المراة كبيرة جداهم ملكها، باقا حاسبه عليهم داري. مشاو دخلوا عند نسابو، السلام عليكم، السلام، سمحوا لينا هذا تعرفون نسيبكم؟ هي نسيبنا سيدي، شوفوا الدار عافاك، قلبوا الدار. هما تيقلبوا، تيقول ما شوف، تيقول ما انا هنا عايش، انا راه هنا عايش، انا راه نقول لكم راه هنا عايش انايا مع نسابي مع مراتي، مراتي راه خارجه. فين هي المراة؟ تقول لي اختها راه خارجه، ها خارجه، انا عايش، هذا فراشي، هذا كذا كذا. ويدخل ديك المراة الكبيرة، قالت لهم السلام عليكم. قال السلام، الجدارميه يا سيدي، ايه شنو هو؟ انا بغينا نقلبوا نسيبكم شي حاجة، نقلبوا عندها، حاطه هنا عندكم شي حوايج. قالت لهم واش دار مراته؟ راه دار مراته، راه هي فين ساكنة مراته، لا جايين عندي انا غنسيبتو، جايين تجبوني على داري، سيروا لا عنده شي حاجة حطها عند مرته، فين ساكنة مرته؟ لا لا راه ما جاش، مالو ما بغاش يعرف تلف على الدار، ولا سيروا غير هي ديك الزنقة، ديك الزنقة تلقاو دارو كدا كدا. هما يمشيو للدار اللي فيها مراتو، مراتو تلقى طلات من الفوق. واحد السيد عرف القصة على اتمها، تيقول الاخر تيعاود في الحبس، هذاك تيقول ليه انا ضحكتني هذيك المراة عندي، قالت شافتو من الفوق شحال ما شافتو، تتعيط اختها ها هو جا، ها هو جا، عيشه ها مصطفى جا، ها مصطفى هو جا، المراة جا من العطلة. تهبطوا ما لقاو السيد ديال ال menottes في يدو. قالت مراتو، قالت لي ايه، قال لك حزي ليه. دخلوا للدار هما يلقاو ال matériel، لقاو ديك المطبعة باش تيطبع، لقاو ورق باش تيصاوبوا، لقاو شي ورق، شي فلوس ما صلحوش ما خرجوش مزيان بهم، لقاو شي فلوس مصاوبهم حطهم، جمعوا داك الشيء كله وردوا داك الشيء كله la brigade. هادو قال لهم الجدرميه، تيقول لهم هذا جا شرى من عندنا، بغى يشري من عندنا الزيت، جا 18 من يشري من عندنا الزيت، دوك هما الحشيش بقاو عندهم الحشيش. الاخر صاحبونا قال لا سيد ما بغينا لا زيت لا والو، بغينا حنا الحشيش، جينا عندهم على الحشيش. وقال لهم هذا هو اللي صاب الفلوس. المراة الكبيرة قالت لهم هذه ماشي دارو، راه داروا ليه، سيروا عند مراتو راهي ساكنة في الدورة، شراتها لهم. خلى مراتو راه هذيك اللي عندها الدراري، خلى المراة الجديدة اللي كاري ليها، الاخر تا هو خلى عائلته. امالين الاخرين تا هما دوك البزناسه بغا يصاوبوها كحلوها، ولا خواو الدار من الحشيش بعدا، هما الحشيش تما محطوط، وتيقول لهم هادو راه بغاو يشريو من عندنا الزيت، جابوا لنا فلوس مزوره، نساو الحشيش اللي عندهم في الدار، صافي ما غيتقلبوش. ولا زعما بغاو يديروا خير في الجدارميه، نعطيهم الفلوس مزوره، نبقاو حنا نبيعوا الحشيش، طاحوا فيها كاملين. شوف شحال واحد مشى في هذه القضية هذه، شو على مشروع دار هذا السيد، هذا مشروع نصاوبوا الفلوس. تصاحب مع واحد خارج من الحبس على الحشيش، قال لي الاخر نوريك انا كيفاش تخدم، انت وجد الفلوس ومشيو شريو الحشيش ونبيعوا الحشيش، وجد الفلوس مشيو دوا الحشيش ونبيعوا الحشيش، صافي غتبقى الامور غادا كون ناخذوا فلوس صحيحه، ناخذوا فلوس اللي هي صحيحه ونعطيهم مزوره، زعما هذوك راهم عندهم القرون. والقضية بقى فيها بحث حتى انهم جابوا واعترفوا بداك السيد اللي عطاوه 1.5 مليون مزوره، ومشاو جابوا داك السيد مسكين، داك السيد شاد 1.5 مليون وقال هذاك الدوار راه مقولبوني وباقي حاط فلوس عنده. قال لهم ولا عطاه الله عطاه، داو السليعه وعطوني الفلوس. حتى هو جابوه. خصنا نعرفوا بان صناعة الفلوس راه فيها 30 عام، تزوير العملة راه فيها 30 عام وفيها المؤبد وفيها الاعدام. تزوير الفلوس فيه الاعدام. اذا خرجت واحد الفلوس صحيحه وادات على شي عدم التوازن ديال العملة ديال البلاد، بانت في واحد كثيره، بانت كثيرة وسبات في شي خلل في الميزانية ديال البلاد، فيها الاعدام. اذا كانت فلوس خرجات مزوره، خرجات وتفتحات وتعطات اكثر من مدينه، اربعة خمسة المدن، فيها المؤبد. بحال هاد الخياط هادو خداو 30 عام وجابوا الله عاد بداو، كون زادوا شوية كانوا ياخذوا المؤبد ولا يمشيو الاعدام. وديك الفلوس ديالهم ما خدماتش بعدا، لان الاول عاق بهم، ما عاقش مسكين، بيعوا شتا ديال الليل حتى الصباح وعاق، والاخرين عاقوا من sur place. فلوس مخربقه، اش غيزوروا؟ باش تزور فلوس مصيبه، باش تزور فلوس مصيبه، باش تزور فلوس. وهنا تنقول للناس بلاتي، نجبد فلوس عندي هنا، جبتها معايا، هذه 20,000 فرنك جبتها معايا، هاي ها. دابا 20,000 فرنك هي هذه 20,000 فرنك. تنشوف واحد الخط هنا، هذا الخط هنا الوسطاني ديال l'aluminium، هذاك الخط ديال l'aluminium. ولكن هذاك الخط بوحدو نقلبوا نشوفوا نديروا في البلاد نشوفوا l'aluminium، لا. ولكن هنا في هاد 200 درهم، هنا هاد البلاصة مكتوبة 200، كاين واحد الحروشيه هنا درت بك هنا ما تلقاش، وهنا كاين هاد الحروشيه، ما تيقدوش يزوروا هاد الحروشيه، ما تتزورش، ما يمكنش يزوروها. واخا تشوف الخط، شفتي الخط راه هو راه l'aluminium هذاك، لا قطعتي الورقة منها يبان لك l'aluminium، خط ديال l'aluminium رقيق، وقدو زوروه، قدو زوروه، ولكن هاد الحروشيه هذه ما تتزورش. اذا الواحد من يقلب فلوس يشوف راسو هاد الخط ويشوف هاد الحروشيه واش كاينه ولا ما كايناش. شي يقول لي راه يزوروها، لا ما تيزوروهاش، تتزور في جميع العملات ديال العالم ما تتزورش هاد الحروشيه هذه. واحد الحروشيه كاين هنا وكاين هنا، كاين الحروشيه هذه وكاين ذاك الخط، ما تتزورش. باش تردوا بالنا، فلوس اللي هي مزوره وفلوس اللي الكاغيط ديال الفلوس، كاغيط ديال الفلوس راه ماشي كاغيط عادي، راه غتقدم غير شوية تقدم ما تبقاش خدامه، غير تقدم شوية ما تبقاش خدامه، خصها تكون جديده. ولكن الحروشيه ما كايناش، وداك الخط راه ديال l'aluminium. شوفوا في السما واش بعدا كاين، الا ما كانش الخط بعدا ما كاين والو، ولا كان الخط في ديك الحروشيه اللي حدا ال 200 كاينه حروشيه، هذيك هي اللي واعرة وما تتزورش، الحمد لله ما تتزورش، لا في العملة ديالنا في العملة ديال برا. حنا هضرنا على هذه الجريمة ديال الناس بان لهم راه تزور العملة راه ساهل، واللي بغى يزور العملة يزورها. واللي شي واحد شد في يدو شي عمله مزوره ما يقولش داك السيد اخي يبدل لي هذه ولا شي حاجه، يثبتوا، يعلم الشرطه، يقول لهم واحد الفلوس، واحد السيد قدامي جاب لي فلوس مزوره. انا كنت واحد الحلقة كنت هضرت واحد المره، واحد حصل 200 درهم، مشاو تلقاو الملايين عند واحد خياتنا مزورين، كون خرجوا كنا يطحنوا البلاد. اللي في روح الوطنيه، وطن مغربي وطني، من تلقى فلوس مزوره اشعار البوليس ديك السيحيني، وراه البوليس عندهم تعليمات صارمة في هذه القضية هذه. لما تقول الو البوليس عندي واحد عنده فلوس مزوره، عرفوا ديك الساعة يجيو يجروا عندك، ولا عندك القوة وعندك اللي يعاونك، وقفوه تما ما تخلوش يخرج. فلوس مزوره لا رحمه، فلوس مزوره راها تدير كارثة في البلاد، كارثة في البلاد تديرها. هذيك القصة هي ديالنا اليوم، حنا قلناها وقلنا بشحال مشاو دوك الناس للسجن. هذوك الناس مشاو كما بغيت نقول لكم مشاو للحبس 30 عام، ولكن الناس اخرين كل واحد حسب القضية ديالو، لان كان احكام متفاوتة كانت عندهم، ولكن كلهم مشاو للسجن. والله يحفظنا فلوس مزوره، وردوا بالكم لا باش ما تطيحش بين يديكم. وتنحيي الناس ديال الصحراء من جديد من جديد من جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.